السلام عليكم ورحمة الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وصفات أمي الغالية. نتمنى دائما تكونوا بألف خير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم إن شاء الله راح نشارك معكم فطيرة الملعقة سهلة وسريعة بمكونات جد بسيطة متواجدة في كل بيت. تحضروها للفطور أو للعشاء بدون عجن وبدون دلك وبدون أي مجهود كما عودتكم دائما. سميناها فطيرة الملعقة. راح نخلطوا كل المكونات ونخلطوا العجين تاعنا بالملعقة. على بركة الله نبداو في المقادير وطريقة التحضير. وبالنسبة للمقادير نحتاجو 2 كيسان حليب دافي، نحتاج نصف كاس زيت، نحتاج بيضة كاملة وبياض بيضاء، نحتاج ملعقة كبيرة ممسوحة خميرة الخبز ما يعادل 7 غرام، نحتاج 2 ملاعق كبار سكر عادي، نحتاج نصف ملعقة كبيرة من الملح، يبقى دائما الملح والسكر على حسب الذوق، ونحتاج أيضا 4 كيسان ونصف كاس من الفارينة أو الطحين. قياس الكاس المستعمل دائما قياس 220 مليلتر. نبدأ مباشرة في طريقة التحضير. كما راكم تشوفوا هنايا في الوعاء راح نحط كل المكونات، نحط الحليب والخميرة والسكر والملح وبيضة كاملة وبياض بيضة ونصف كاس تاع الزيت، ونخلطوا مليح حتى يتخلطوا المكونات كلهم مع بعضهم. من بعد ما خلطت مليح راح نزيد الكاس الاول تاع الفارينة ونخلطوا مليح هكذا. نخلط مليح، راح نزيد الكاس الثاني ونكمل نخلط بهذه الطريقة. راح نزيد الكاس الثالث والرابع ونكملوا نخلطوا مليح. نخلطوا مليح حتى تتخلط الفارينة مع المكونات جيدا. وفي الاخير هذا هو القوام اللي لازم نتحصلوا عليه. كما راكم تشوفوا عجينة بزاف خفيفة، لازم تحصلوا على هذا القوام باش الفطيره نتاعكم تجيكم بزاف خفيفه ورطبه وبنينه. راح نغطي العجينه نتاعي ونحطها في مكان دافي ونخليها تخمر ويتضاعف الحجم تاعها. وبالنسبه للحشو نحتاجو كميه من اللحم المفروم، كميه قليله ماشي بزاف، نحتاج نصف بصله مفرومه، نحتاج المعدنوس، نحتاج بيضه كامله وشويه نتاع الملح وملعقه كبيره لا شابلور. في الوعاء راح نحط كل المكونات ونخلطو مليح. كيما نقول لكم دائما لا شابلور راح يخلي لا فيونتاشين تاعنا يجي بزاف رطب، والبيض راح يخليه يتماسك. نخلطو مليح هكذا، والحشو تاعنا راهو واجد. هاي لكم العجينه تاعنا من بعد ما خمرت وتضاعف الحجم تاعها. راح نحط شويه تاع الزيت في يدي ونبدا نخرج الهواء من العجينه بهذه الطريقه هكذا. وهنا راح نجيب الصينيه اللي راح نطيب فيها، القطر نتاعها 27، راح ندهنها مليح بالزيت. وممكن جدا تستعملوا اي شكل متواجد عندكم، شكل دائري، شكل مربع، مستطيل، ما يهمش. راح نحط ورق الطهي كما راكم تشوفوا راني قطعته على شكل دائري هكذا. راح نحط العجينه تاعي في الصينيه ونبدا نبسطها بيدي بهذه الطريقه. كملاحظة مهمة جدا، إذا تحبوا الفطيرة تاعكم يجي السمك نتاعها شوية عالي كما نقولوا تجيكم شوية خشينة، استعملوا هذا الحجم تاع الصينية كما قلت لكم القطر نتاعها 27. وإذا تحبوا سمك الفطيرة نتاعكم يجي متوسط استعملوا صينية الحجم تاعها كبير. مام إذا جات الفطيرة نتاعكم خشينة تجي بزاف رطبة وخفيفة ومقطنة، ما تجيكمش معجنة، خاصة إذا تقيدتوا بالمقادير وتبعتوا الخطوات خطوة بخطوة.
هنا مباشرة من بعد ما نبسطها بيدي نبدا نشكل مباشرة دوائر، يعني ما نخليهاش تزيد تخمر. العجينه تاعنا كما راكم تشوفوا ما شاء الله تخمر بسهوله. هنا لازم يدكم تكون خفيفه ونشكلوا دوائر بسرعه ونحطوا الحشو نتاعنا بسرعه ونزيدوا نحطوا لها البيض ونحطوها في الفرن ونطيبوها باش ما تخمرناش كتر من هكذا وتجيكم بزاف طالعه. نعاود لكم للافاده، اذا حبيتوا الفطيره نتاعكم السمك نتاعها يجي عالي استعملوا هذا الحجم تاع الصينيه، واذا تحبوا الفطيره نتاعكم السمك نتاعها يجيكم متوسط استعملوا الصينيه الحجم تاعها كبير. وبهذه الطريقه لا فيونداشي راح يطيب لنا مع الفطيره ويجي بزاف بنين ويعطي لها واحد الذوق مختلف وبنين وخفيف. راح ناخذ صفار البيض مع شويه تاع الحليب وندهنوا الفطيره نتاعنا مليح بهذه الطريقه. وفي الاخير راح نزيد نحط الجبن. بالنسبه لنوعيه الجبن اللي استعملته اليوم استعملت جبن جودا. اذا في هذه اللحظات الفرن تاعي راهو سخون سخنته مسبقا. الفطيره نتاعنا راح نطيبها في 180 درجه ومده طهي 10 دقائق فقط. ناخذ الصينيه تاعي نحطها في الفرن ونطيبوا الفطيره نتاعنا ونشوفوها فيما بعد ان شاء الله. وفي الأخير هذا هو الشكل النهائي لفطيرة الملعقة اللي حضرتها معكم اليوم. كما راكم تشوفوا من بعد ما طابت وتحمرت جات ما شاء الله. سميناها بفطيرة الملعقة. خلطنا كل المكونات بالملعقة وجمعنا العجينة نتاعنا بالملعقة بدون ما تلمس يدي العجين. كما راكم تشوفوا النتيجة ولا أروع، الذوق ولا أروع، سهلة وسريعة في التحضير وبسيطة جدا في مكوناتها. حضرناها بمكونات متواجدة في كل بيت. هنا قسمتها لكم من اجل مصداقيه الوصفه كما عودتكم دائما. كما راكم تشوفوا لا فيون تاعي طاب. فطيره جات بزاف خفيفه وكما قلت لكم تجي بزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتفرحوا بها عائلتكم ووليداتكم. تحضروها كوجبه غداء او وجبه عشاء. اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده. واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. في امان الله.